السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيه. اليوم جيتكم فيديو جديد. اليوم نحط واحد كيكة او بسبوسه. كما كتشوفوا عندي هنا جوج بيضات، جوج خمارات، كاس معامرش ديال السكر سنيده، عندي كاس ديال الحليب. دابا غنبدا، بسم الله. ديال البيض، دابا ندير واحد قبيصه الملح، ديال السكر. دابا نخلط مزيان. دائما تنقول لكم البنات ما تنساوش les likes، تفرجوا في الفيديو كامل. هنا صافي كما كتشوفوا خلطوا حتى دار ديك الكشكوشه. دابا غادي ندير كاس مع مرش ديال الزيت كما كتشوفوا. يمكن لكم تخلطوه حتى في Moulinex، انا فضلت نخلطوها هكا بيديا. دابا غنضيف الحليب. عندي هنا البنات الحليب ديال النيدو، نتوما اللي عندكم الحليب الاخر يمكن لكم ديروه، فانا اكتفيت غير بالنيدو عندي. صافي هنا راه خلطت هذاك الحليب. دابا غندير كاس ديال السميده. عندي هنايا البنات السميده البيضاء، انا هاد البسبوسه ما عمري ما درتها بالسميده البيضاء، اول مرة غادي نجربها. هنا غادي نضيف جوج اكياس ديال خميره الحلويات. غادي نضيف كاس الثاني ديال السميده. وهنا غادي نزيد واحد نص كاس، يعني تقريبا خدات لي هاد البسبوسه جوج كيسان ديال السميده ونص. صافي هنايا كما كتشوفوا عندي ها هي دهنتها بالزيت ورشيتها بالسميده. دابا نضيف الخليط ديالي، بسم الله. صافي دابا غادي ندخلها للفران، غادي نشعلها العافية تكون مهيله غير من التحت، غنخليها حتى طيب من التحت ومن الفوق. وبقاو معايا تشوفوا الشكل النهائي ديال البسبوسه ديالي. البنات ها هي البسبوسه ديالي طابت، شوفوا كي تتجي تبارك الله، تتجي زوينة كما كتشوفوا. دهنتها بال confiture ديال المشماش ودرت عليها الكوك. انا نقطعها معكم تشوفوا كيفاش كتجي. هانتوما البنات شوفوا كي تتجي تبارك الله، كتجي هشيشه غير بالسميده البيضاء. اول مرة تنجربها معكم البنات، والله العظيم ما عمري ما درتها بالسميده البيضاء، كتجي زوينة. انا حدايا ولدي حتى عليك كياكل عجباتو. كنقدمها لكم بالصحة والراحة، وكنقول لكم دائما ما تنساوش les likes، وكنقول لكم السلام عليكم مع فيديو جديد ان شاء الله.